يا حج تحرك يلا يلا داخل الله يرضى عليك. داخل المسجد الله يرضى عليك. حج داخل المسجد الله يرضى عليك. يلا يلا حج داخل المسجد. حرك حرك يا حجي حرك حرك من العروق حرك هنا يلا هذه طبعا سبعة حرك يا حجي الله اكبر الله اكبر مسجد صلاة जान दे उन्होंने यार أشهد पाकिस्तान